حداد مساعد المدرب سعيد سيدي بوسعيد. سفيان، اليوم السعيديه victoire méritée بعد ال défaite في الجولة اللي فاتت contre CSS. حتى قبيلة شوية نحكي مع لاعبي فريق اتصالات صفاقس اللي اليوم قاموا برشا اخطاء، لكن الاخطاء هذوما اللي قاموا بهم وهذيك هي الكره الطايره، استغليتوهم انتم كما يجب وكنتوا في الموعد، وثلاثة نقاط يظهر لي مهمين في ال parcours الجاي. هما ثلاثة نقاط مهمين برشا في ال parcours نتاعنا، على خاطر هذوما حتى جمعية الاتصالات تقصد من الفرق المنافسة لنا على الترشح للبطولات. صحيح وانه جمعية الاتصالات قامت برشا اخطاء، لكن في الكره طايره باش تقوم بالاخطاء لازم كيفاش؟ ولازم l'adversaire يلزك باش تقوم. هما قاموا بالاخطاء على خاطر احنا لازمناهم باش يقوموا بالاخطاء، خاطر كنا جيدين في الارسال وكنا جيدين في جدار الصد. المهم الانتصار، احنا ساعة ساعة نجم تنتصر مش حتى بطريقة تكون مش ما فيهاش برشا لعب، اما لكن المهم ثلاث نقاط، على خاطر تو كل نقطة بحسابها. مازالوا لنا ثلاثة مباريات باش نجريوهم، كل مباراة ومباراتها، وان شاء الله ربي يوفقنا ونكونوا متواجدين في البلاي اوف. défaite اليوم لخصوها في الاغلاط الكثيرة من قبل اللاعبين، اغلاط فردية خليت اليوم الفريق يخسر الماتش هذا، بالطبيعة من غير ما نقلوا من الانتصار نتاع فريق سعيديه سيدي بوسعيد اللي كان على اغلب ردهات المقابلة مركز كما يجب في المباراه. bon، ساعة قبل كل شيء نهنيو سعيدية على الانتصار نتاعها، وبالنسبة لل joueurs نتاعي نبارك فيهم peut-être الروح اللي يلعبوا بها وال esprit de vainqueur اللي شفته اليوم، وحبوا يربحوا الماتش، صحيح حبوا يربحوا au moins deux sets، mais كما قلت انت الاغلاط هذوما ناتجين على قلة الخبره. وشنو هي الخبرة؟ c'est une masse d'erreurs، هي اخطاء. كيفاش ملاعب يتكون؟ هما surtout ملاعبيه، عندي ملاعبيه السنة اول مرة يلعب في groupe senior، donc منتظر انك باش تشوف اخطاء نتاع قلة خبره، نتاع كما قلت انت بدائيه، mais الخطر هو انه اذا كان يتعاودوا، احنا نتعظوا من الاخطاء نتاعنا ونخدموا عليهم في les entraînements ان شاء الله باش في les matchs ما يتعاودوش. واحنا اللي قاعد نشوفه انا في بالي حسب رايي بكل تواضع قاعدين نتحسنوا من مباراة لمباراه. بالنسبة للنتيجة وبالنسبة للربح، نعرف وقتاش الربح يجي وفي وقته، باش ما نسلطوش ضغط على ال groupe ككل. en plus انا ما يتسلطش عليها ضغط كي نديكلاري نقولوا انه خسرنا وفرحان بالاداء نتاع اللاعبين وبالجو المجموعة اللي يخلينا نوصلوا للهدف نتاعنا ان شاء الله في المرحلة القادمة. حداد مساعد المدرب سعيد سيدي بوسعيد. سفيان، اليوم السعيديه victoire méritée بعد ال défaite في الجولة اللي فاتت contre CSS. حتى قبيلة شوية نحكي مع لاعبي فريق اتصالات صفاقس اللي اليوم قاموا برشا اخطاء، لكن الاخطاء هذوما اللي قاموا بهم وهذيك هي الكره الطايره، استغليتوهم انتم كما يجب وكنتوا في الموعد، وثلاثة نقاط يظهر لي مهمين في ال parcours الجاي. هما ثلاثة نقاط مهمين برشا في ال parcours نتاعنا، على خاطر هذوما حتى جمعية الاتصالات تقصد من الفرق المنافسة لنا على الترشح للبطولات. صحيح وانه جمعية الاتصالات قامت برشا اخطاء، لكن في الكره طايره باش تقوم بالاخطاء لازم كيفاش؟ ولازم l'adversaire يلزك باش تقوم. هما قاموا بالاخطاء على خاطر احنا لازمناهم باش يقوموا بالاخطاء، خاطر كنا جيدين في الارسال وكنا جيدين في جدار الصد. المهم الانتصار، احنا ساعة ساعة نجم تنتصر مش حتى بطريقة تكون مش ما فيهاش برشا لعب، اما لكن المهم ثلاث نقاط، على خاطر تو كل نقطة بحسابها. مازالوا لنا ثلاثة مباريات باش نجريوهم، كل مباراة ومباراتها، وان شاء الله ربي يوفقنا ونكونوا متواجدين في البلاي اوف.